وبالنسبة لي أنا هذاك الحكم ديال البارح خصو يتحاكم، لأن ما وقع اللي وقع، وقع مورا فاش انسحبوا الآخرين، انسحبوا ورجعوا وقعت شي حاجة، واش السحر، واش وقعت شي مصيبة، الله أعلم، لأن خصو يطبق القانون، هذا هو المشكل ديالنا في هاذ البلاد، احنا كنصبحو المغاربة احنا معاطفون وكنسمحو في حقنا. شكرا السيد الرئيس. الاخوان، جاتو الناس على الفريق الوطني، من حقك اياه، ولكن انت كمسؤول ولا كبرلماني خصك تعرف الاحتياجات ديال المواطنين هي الاولى. انت في واحد المنصب باش تعرف الاحتياجات ديال المواطنين شنو ناقصهم، باش تخدموا داكشي هذاك وتشوفوا الميزانية ديال داكشي هذاك. اما داكشي ديال البارح والبارح داكشي فات، واللي فات مات كما كنقولوا. والخلاصة القول ديالك هاد كاس افريقيا، خصك تعرف ولا خصك تخرج بواحد الاستنتاج، الا وهو وقت الضيق كتعرف العدو من الصديق. ياك ميزتي صاحبك من العدو ديالك، السلام عليكم، ارنا القدام. ولهذا الاخوان، الله يدير شي ساود الخير والله يألف بالقلوب. كاينين شي مسؤولين زعمان لا حول ولا قوة الا بالله، حتى الطريقة اللي عالقة لك بها الكلمة تحشم تقول باللي راه مسؤول. كاينين شي وحدين ما شاء الله عليهم، حتى الا هضروا كان في ديك المنصب كتقول الدنيا هانيه كما كنقولوا، يستاهل. ولهذا الله يدير شي ساود الخير، ونتمناو الخير من هنا قدام. تفاءلوا خيرا تجدوه. اما الكره غير نساوها الاخوان. تحياتي لكم والسلام عليكم.